السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جاء في عدد من الأحاديث بعض الأعمال التي يعملها المسلم فإذا عملها فإنه تغفر له خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. زبد البحر هذا نموذج منه، وكثرته تدل على أن الله عز وجل يغفر للإنسان ذنبه مهما كثر، حتى وإن كان في الكثرة مثل زبد البحر. نسأل الله أن يعفو عنا وعنكم وأن يغفر لنا ولكم زلاتنا.